طب ما انا قلت فانيليا. بس عرفت يا جماعه، هو انا معدتي ما صعبتش عليكم؟ انا مش هاكل بتاع ده. في الحلقه دي هغمي عيني واحاول اتوقع اغرب منتجات السوبر ماركت. جابوا لي حاجات عجيبه جدا، فتعالوا نشوف. كبده نسناس حزين انا بعاد قوي. والنبي عايز حاجه ياخد بيها درجه بقى. الخير جاي. اي حاجه. ده عصير. هي الازازه صغيره كده ليه؟ هتفرقع في وشي. ده ديتول بجد. اشرب عادي والله. حاسس انه منظف. مش منظف؟ طيب انا هشرب والله. هثق فيكي والله. ده مشروب طاقه صح؟ بس هو طعمه زي ريد بول بالظبط. انتوا عايزين نعرف اسمه ايه؟ هو طعمه حلو عامه، مش متضايق. توت. عصير بلاك بيري. عصير توت احمر اخضر اسود. يعني هو في سبريت جزر بالخيار، في صودا وفي كافيين، لان ده طعمه مشروب طاقه جدا. لا استني، ما انا لازم اوصل لنقطه بجد. فراوله. ازاي دي مش فراوله يعني؟ انت لفيت على سوق الخضار كله. اخر محاوله. عنب. غلط. يعني ايه غلط يعني؟ شراب غازي بفيتامين سي. طيب يا جماعه، انا طلعت مظلوم في المنتج ده. هم بعد ما دقوه اكتشفوا ان مفيش فعلا فيه اي نكهه خالص. هو طعمه زي الريد بول بالظبط. انا كده هاخد النقطه عادي. ميكس روايح كتير قوي. حاسس ان انا عارفها بس مش عارف اوصل دي ايه بالظبط. بس هي حاجه شكلها حاجه حزينه قوي يعني. دي تتبيله فراخ. انا حاسس ان ده معجون حاجه، يعني معجون مثلا ورك بطه، حاجه فيها لحوم او سمك. لا مش عارف. نشوف كده. ايه ده؟ زوتشا روزمارينو. اللي هو ايه بقى؟ يعني حتى بعد ما شلت البتاع من على عيني وقريت مش عارف برضه. عايز ارجع. طيب ده صوص القرع المحلى مع الروزماري. يعني هو لو ما كانش فيه روزماري ده انا كنت عرفته. ما اعرفش اصلا ان في حاجه في الحياه اسمها كده. المفروض ان هو بيتحط على سندوتشات وعلى التوست كده، وقال لك ان في ناس ممكن تدبل بيه فراخ. هتجيبوا لي ايه؟ كبده نسناس حزين. طيب خلينا نشم الاول. هو ليه كل الحاجات كل الروائح ببقى عارفها بس مش عارف اقول هي ايه؟ حاسس في حاجه شبه الشوكولاته وشبه البرتقال، بس هي حاجه حلوه وفي ريحه فانيليا. شبه السؤال اللي بيجيلك في الامتحان وانت عارفه ولسه مذاكره امبارح بس مش عارف تكتب فيه ايه. مبدئيا ده زبادي بحاجه. الحاجه دي بقى فيها حاجه حمضيه شويه، وفيها حاجه بالفانيليا وفيها حاجه شوكولاته. زبادي بالتوت البري. توت العليق. زبادي بالايه؟ ثانيه. زبادي بالفانيليا عادي. زبادي بالفانيليا وحاجه. زبادي بالكراميل. ادوني محاوله اخيره، اصل هو طعمه حلو فانا انا جاي اتغدى. مش عارف بجد. طعمه في طعم فانيليا قوي جدا بس انا مش عارف اوصل ده لايه. ازاي بقى؟ طب انا قلت فانيليا. طب انا هاخد 3/4 الدرجه لان انا قلت انه زبادي، قلت ان في فانيليا بس ما قلتش اهم حاجه اللي هي الموكا. هنمشيها درجه الا ربع. هو في ايه؟ انا سامع صوت ورق جرايد. اكيد مش هتاكلوني ورق جرايد صح؟ في جوه حاجه. طيب ده كيس يبدو عليه ان هو سناك. ايه ده؟ ريحه وحشه قوي. انا مش هاكل بتاع ده. كيس كده من جوه. ايه ده بقى؟ قوام شبه كانه بلح بس هو حاسس ان هو ورقات كده. يعني ادي ورقه، ادي 2 3. يا جماعه هو انا معدتي ما صعبتش عليكم؟ مش حاسين بالذنب؟ فاكهه مجففه. ايه بقى نوع الفاكهه دي؟ الخطوه الاصعب. مش شبه حاجه انا عارفها. طبعا جايبين لي بقى فاكهه من ايه؟ من اندونيسيا بقى ومن ماليزيا والحاجات دي صح؟ امال ايه منين؟ ايه مش عارف ده ايه بجد. مفيش اي حاجه واضحه، مفيش اي حاجه تتقال. بحبها. ايه ده؟ فراوله؟ كيوي؟ بس عرفت. ده موز. يعني شكله في منتهى الحزن. انت عامل ازاي؟ كده معايا 2.25. انا لو باخد قطره كان هيبقى عندي نقط اكتر من كده. يلا. دي حاجه سخنه. ده في ريحه في زفاره فراخ. لا طيب يلا بسم الله. انا منسحب من قبل. انا مجرد ما حطيت بتاع بقي ما قدرتش، يعني قرفت قوي بصراحه من القوام اللي انا دقته. ال3 ثواني دول هو في لحمه مفرومه في الموضوع صح؟ ده غالبا خرشوف باللحمه المفرومه. دي مكرونه بجد؟ ايوه مكرونه باللحمه المفرومه. مكرونه تمام مع ان طعمها يقرف، ما فيهاش ذره ملح. اللحمه المفرومه ماشي. في حاجات تانية 3 كمان. هو فيها كام مكون غير اللحمه؟ انا ما دقتش غير مكرونه ولحمه مفرومه. انا اعلن انسحابي يا جماعه. انا مش هجيب حاجه صح المره. ايه ده؟ ده دامبلينج. يا جماعه انا بعد ما بشيل البتاع من على عيني ما ببقاش عارف الحاجه برضه. احنا بعاد قوي. المكونات سميد قمح وبيض وميه معدنيه وكركم، محشيه لحمه وزيت زيتون وزبده فرنسيه وفيها بطاطس. انا ما اعرفش ازاي فيها كل الحاجات دي يعني. طب انا هعرفها ازاي دي؟ اللي انت جايبه لي ده طلع اسمها تورتليني لحم باستا زي هوم ميد كده، وعليها بقى كل الحشو 3-4 انواع جبن والتوابل واللحمه والبطاطس والكلام ده. اللي جاي ده المفروض انه سهل بقى صح؟ ثانيه بس اشم الاول. ريحته شبه السموك تركي كده. ده خيار مخلل. ده طعمه طعم سموك تركي قوي. ايه ده بالسهوله دي؟ ده انا كنت برميها كده وبيأس يعني، مش عامل حسابي على حاجه. اول حاجه طعمها عدل في الحلقه كلها. دي بولا صح؟ يا نهار اسود. ايه ده؟ ده شبه التمر لو فتحته ولقيت جواه نوى مش بيتفتح. هو طعم برتقان وريحه برتقان بس الحجم ما يقولش ان ده برتقان خالص، وممرر القشره كانها قشره برتقان فعلا. ايه ده؟ مندرين ومزز قوي. ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ لا مش عارف. اشيل يمكن افهم. ايه ده؟ ده برتقال على شكل بلح. ايه ده؟ طيب يا جماعه هم قالوا لي ان دي حاجه اسمها كيمو كوات من عيله الموالح. بصوا هي ملمس وريحه وطعم البرتقال وكل حاجه بس على شكل بلح. فافتح كده ده كأن فيها فصوص برتقال. ممكن حاجه سهله بقى. معدتي قلبت والله. ده سهل صح؟
دي حاجه سبريد زي مربى مسكره وفي نفس الوقت مالحه. ثانيه، دي مربى طماطم، مربى فلفل. دي فيها قطع صغيره كده بتمضغ زي كانها فلفل، الفلفل الاخضر او فلفل رومي. خلاص بقى عرفت ان غلط. حاجه مجهوله المعالم تماما، يعني ولا قوامها باين ده ايه ولا طعمها، هو بس فيها شويه ملح. طب انا خلاص يئست. كويس ان انا ما شفتهاش قبل ما اكلها، عشان لو شفت المنظر ده ما كنتش هاكلها والله. ساندوتش سبريد جزر وخيار واعشاب. في حد قال لك ايه ال 600 نوع مربى وشوكولاته سبريد وكل الحاجات دي مش مقتنع بيها، انا هعمل سبريد خيار وجزر واعشاب. اللي بعده. طيب انا سامعهم في البتاع اللي جاي ده بيتريقوا بقى يقول لك ايه مهما عمل ولا هيعرفوا لو عمل ايه والكلام ده، فانا الموضوع خدته تحدي، يعني الموضوع بقى شخصي دلوقتي. اديني ان شاء الله هعرف. انتوا ليه جايبين طبق كبير كده؟ انتوا عازميني على الغدا ولا ايه؟ دي بطاطس مع طعم البطاطس بالزيت بعد الموز المجفف، حاجه ما اتمنهاش لألد اعدائي. طب انا هشم الاول. يا نهار اسود، والله العظيم ريحه منظفات. دي ريحه انا عارفها، والله عارفها، ريحه حاجه في المخللات. ده باين ده طعم ليمون معصفر. اكتر واحد قالوا انه صعب ومش هعرف اجيبه، جبته من اول لحظه عشان طعم الليمون المعصفر مميز باين يعني. اي نعم هم عاملينه عجينه كده شكلها مقرف زي ما انتم شايفين، بس طعمه الحمد لله انا ما شفتوش يعني. انا حاسس ان انا سخنت ودخلت في المود يعني، اللي جاي كله بتاعي ان شاء الله. هو ريحه حاجه زي كانها مخلل برضو. طيب الريحه ما جابتش نتيجه فنبدا ندوق. سبايسي قوي، في طعم جنزبيل، ده مايونيز سبايسي، مستردة سبايسي، حاجه سبايسي. ايه اللي غلط؟ ما هو سبايسي اهو. ده ضايق طعم السبايسي. هاني ماسترد، سويت شيلي هاني ماسترد. ثانيه والله عرفته، ده بلاك بيبر صوص. طعم الفلفل الاسود باين. ايوه ممكن تخفوا عليا بقى، فيها وجع بطن وانا مش بصعب عليك. خلي بالك عشان حرق وجايبين لي حاجه حراقه ليه. انا شامم في ريحه فلفل. برافو. صح؟ ده طعمه شبه البيبروني قوي. في حاجه تانية ايه، صلصه فلفل ديجن ماسترد، هاني ماسترد، حاجه من بعيد قوي. ده صعب قوي. ايه ده يا جماعه؟ ده طلع حاجه اسمها اجوكا، يعني حتى بعد ما قريت مش عارف ايه هو الاجوكا ده. دي طلعت هريسه فلفل احمر حلو. انا قلت انها فلفل فخدت نص الدرجه، بس بقى المشكله ان انا ما قلتش ان الفلفل ده عليه عين جمل، على اساس انه طبعا بديهي جدا افكر لما اكل فلفل ان هم اكيد حاطين عليه عين جمل. طيب انا السكور بتاعي 7.5 من 11. انا مبسوط يعني بعد الحاجات اللي جايبينها من الشرق والغرب، وقرع عسلي بالروزماري وفلفل احمر على عين جمل وطلبات اسياد قوي. انا مبسوط بالنتيجه والله. لو عجبتكم الحلقه اعملوا لها لايك وشير، وقولوا لنا لو عايزين اجزاء تاني منها ولا لا.